قصدك لمين يعني؟ No, no. من مين؟ من مين؟ من مين مني؟ ما عندك رفيقة؟ إذا حبيتيها بعطيك إياها. مين رفيقتس؟ رفيقة؟ وين قصدك بالحياة يعني؟ انت روان، انت الوحيد اللي عندي مشكلة معك بالكلمات، لانه انا بقول لك كلمة انت بتفهميها بعالم ثاني، صح؟ وانت بتفهمني بعالم ثاني. انا قصدي رفيقة، اخت، صديقة. اخت. عندي 3 اخوات. والنعم والنعم بحالهم. وانت كم خي واخت عندك؟ عندي خيتين واخ اخ واحد. اختين وخي واحد. خليني الاخت تقدر ما تحسبه عادي. يعني انتم مثلنا 3 بنات وصبي. ايه مثلكم، بس يعني فرق السما عن الارض عنكم اكيد. انت شا غاز الدبل 330. ليه فرق السما عن الارض؟ يعني اختلاف اشياء بسيطة. Okay ال double جماعة 330، ما تخلوا روان تفوز علينا. Guys لا تخلوا جوزيف التي يمتليه الحقد يفوز علينا. تكفون. الحقد؟ حقد شو؟ الحقد يعني كذا عشان احمسهم انه حقود، فهمت؟ ايه انا حقود. شباب ال double ليروح. جوزيف احس ينفع لك تكون خيال. Guys ال double، ال double ليروح. ها؟ راح ال double. ما قفلنا ال double. 3 قلوب. ليش ما تقول ال double، تقول ال double double double؟ حبيبي هلا والله حبيبي، شكرا شكرا يا قلبي، شكرا من ذوقك والله. باقي خيال ما صار. ليه بتقول شو؟ جوزيف ما تحب الخيل؟ شو بتقولي انت؟ Double, double يعني؟ Double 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 هي Double double. ايوه ال double حقتكم كذا رقيقة حلوة. Double بال English شو بيقولوها؟ Double. طيب الثلاثة شو بتقوليها؟ 3 بال English شو بيقولوها؟ 3. Double بعدها. حس حبيبي والله، حبيب قلبي والله شكرا. Score guys. قفيناكي، بدنا يفوزونا عليك. ال triple. Triple. Triple يعني extra double بس 3 طبقات. مش triple، triple. ب ب P P. ال P الثقيلة ابو عصاية على تحت. ابو عصاية يا حسحس حبيبي، كفو منك والله، والله ما تعذب. شو بدي اقول بعد؟ لا انت روان، شو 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 اللغة اللي تعلمتيها مع العربي الى جانب العربي؟ كنت بقول لغة الحمار. لغة الحمار. فنون الرد ترمي الى التهلكة يا جماعة، انتبهوا منها. لا بعرف فرنساوي. Okay، tu parles français. وسوري. يعني. Okay، احكيني شيء فرنساوي. Je m'appelle. ايه je m'appelle شو؟ تواليت. ايه هلا جبت العيد. والله بالفرنسي كذا يقولوا. اعرف اسباني. Lo siento mucho، lo siento mucho، por favor. ليكي بس انت عرفتي شو الجملة اللي قلتيها بالفرنسي هلا؟ ايوه. شو معناتها؟ Je m'appelle اعتقد عفوا او شكرا. تواليت يعني الله يكرمكم خلاء. لا، تواليت معناتها بيت الراحة. ما في حد ارتاح. مرحاب يعني الله يكرمكم. مين سماه بيت الراحة؟ شكو راحة يعني. خلاص أتمنى ما ندخل في التفاصيل. خلاص already اصلا اخذت الجملة و Je m'appelle يعني اسمي؟ اما إيه؟ يعني انا اسمي تواليت. انت قلت عن نفسك اسمي؟ هذا اخويا، وربي يا جماعة اخويا درس في مدرسه فرنسية، كنت كل ما اقول له، طبعا اختي درست في مدرسه اهليه نموذجيه واخويا في فرنسية، انا راميني في مدرسه عادية. اسمعوا، اخويا كل ما يجي من المدرسة الفرنسية اقول له علمني كلمات، يقول je m'appelle تواليت، والله هو اللي كان يقول لي، دوبي اعرف انه منكم، جاني يعني ربط كذا انه المعنى. انا محلك هلا بشيل التليفون بتصل بخيي بنشره من فوق لتحت. عشان كذا قلت لك لا تحسبوا من العيلة خسيس. اي والله، اي والله، وانا اختها فزت علي بس إيه score الحكم قليل. الاول. ايه شو يعني ما في حكم؟ لا زلمة. لا، جولتين. طيب okay، جولة. تعذب على 7000 شو بنا؟ إيه، ما هي 100 نقطة عذاب شو ما كان، هيدا اسمه صادق صادق صادق. شكرا شكرا، من ذوقك. الله الله يستر. حتى انا رنا كانت تقول لي لما تجمعنا مع البنات: روان وجهك photogenic، بس دحين تاكدت انها كذابه. لا ما شاء الله عليك، ليه بالصور ما بتطلع حلوة؟ الا اطلع حلوة. ايه خلص يعني photogénique. صادق. بتعرفي هيدي الاغنية يا روان؟ إذا بتعرفها، ما زلت تعرف اغنية فرنسي. عبد الحليم حافظ ضنان الشوق، اعرفها. عرفتيها؟ ما في حدا ما بيعرف هاي الأغنية. معروفة معروفة. Je t'aime. معروفة. جدا، ما عرفتيها. Je t'aime je t'aime، الله ذكريات كنت اسمعها في الدفع. ايه والله ذكريات زمان. روان سؤال. Guys، ال double ال double guys، ال double ال double 1200 guys، بدنا نقفل ال double، نبغى نفوز عليه. 1200. خلونا نفوز دي الجولة. التكبيس لا يوقف. روان السؤال، بدي اسالك سؤال. تفضل. الحقيقة. تفضل. Okay روان، لو قابلتي شخص، okay، وهيدا الشخص جرب انه يحطمك، يعني جرب انه يحكيكي كلام مش مزبوط، لنقول، شو بيكون ردك انت؟ كيف تتعاملي اغسله واكويه بهالموقف؟ واهينه، لانه ما جابته امه اللي يكسر مجاديفي عاد. حلو. الله يسعدك. حلو. الله يسعدك. بس كيف بتهينيه؟ بنفس الطريقة اللي هو حكاكي فيها او لا، بأسوأ. أسوأ. حلو. لا انا ما بعمل هيك، مش بأسوأ، ما بغسله، بس طب. بغسله بطريقة لبقه، يعني كثير احلى من طريقه. يعني تكون طيب. مع، يعني شوف، هو الاحترام جيد، بس في ناس يعني لازم بعض الأحيان ننزل لدناءة مستواهم، نعطيهم ضرب وبعدين نرجع لعرشنا فوق ونطالع عليهم كالحثالة، فهمت؟ لازم بعض الأحيان نتدنى من عرش الملوكية حقنا شوية وننزل للناس الدنيئة، ندعس عليهم كذا دعسة ونرجع فوق، عرفت؟ حلو. يعني like this. الله يسعدك. لكان thank you. ايه طيب ليكي، و كان بدي اقول بعد سؤال تاني نسيت. ركان شكرا. شباب تكبيس، شدوا كلنا تكبيس. سوا، خد تكون الجولة guys لنا. شدوا لو الجولة، لا سمحتوا، شدوا مع تنسوا ركان. الجولة، نبغى نفوز، ركان نبغى كفو نجدول. والله. كبسوا جيش الطماطم، ابى ال share يوصل 1000. ليه سميتيهم جيش الطماطم مش جيش روان مثلا؟ ركان اول كفو شيء والله. كانت في واحدة تكتب انه روان مدري ايش مدري ايش وتحط ايموجي الاحمر، وانا ما ركزت. ايش صارت تسوي؟ صارت تحط ايموجي الطماطم. ركان يا جماعة شدوا.